الحاجة كتوقع لينا كاملين وتا واحد فيكم ما عارف شنو هو التفسير ديالها، هو انه مثلا اي واحد فيكم كيشري شي حاجة جديدة كتكون عزيزه عليه. مثلا شريتي ايفون 16 غتبقى تقول واه احسن تليفون في العالم، غتشري له في pochette، غتشري له ديك الزجاجة اللي كتحميها من الفوق. في اول يومين 3 ايام كتبقى تحافظ عليه لواحد الدرجة الكبيرة ديال بصح، ولكن par contre ملي كيدوز واحد الشهرين ولا 3 شهور كتولي غير رامي فين ما كان، طاح تهرس كتقول صافي ماشي مشكل. انا دابا غنقول لكم علاش واخا تاخذ اي حاجة مع الوقت كتولي عادية بالنسبة لك. واحد الحاجة عندنا في العقل ديالنا سميتها hedonic adaptation، هي اللي كتخلينا واخا تشري اي حاجة كدوز غير واحد شوية كيولي عادي بالنسبة لك. بزاف منكم يقولوا لي ولا هاد ال hedonic هذا هو باسل وحامض، واش انا 3 شهور ولا 4 شهور وانا كنجمع فلوس، في الاخر شريت ايفون 15 ولا شي لعبه، في الاخر يولي يبان لي عادي؟ لا، ولكن هاد ال hedonic هذا راه واعر وكيفيدنا ديال بصح. دابا حنا السعادة ديالنا كتبقى غادية بحال هكا في هاد الخط، ملي كتشري واحد الايفون ولا شي حاجه انت باغيها مثلا كيديرها واحد شوية وكيعاود يرجع. ولكن ملي كيموت لك امك ولا باك ولا خوك ولا شي حاجة اللي صعيبة كتوقع ليك، كتكون السعادة بحال هكا كطيح كطيح كتدمر ديال بصح. شكون اللي كيعاود يرجع لك هاد اللعيبة هاد البلاصه؟ هو هاد خونا وحبيبنا ال hedonic adaptation.